عندنا مشاكل، عندنا circulation راهي بزاف هنايا، وهادو صحاب les grossistes اللي نقلوهم منا يشوفوا لهم بلاصة واحدة اخرى. الريحة راهي كاع توصل للغراين هنايا، المرض راه شحال من واحد مرض هنا و dérangement. انا شحال من خطره راني ندابز هنا على هاد المشاكل. ال rond-point تاع الباهيه من هي ما تساعدناش، parce que كيما الخضار راه مغبونين، غير ما الخضار خاطش clandestin باش يجيبك بالكرمه لهنا 120,000 200,000 maximum، من 120,000 حتى 200,000. بصح هنا من الكاستور les environs لهنا maximum clandestin يديك 40,000. بصح النظافة هذه partout، تروح مدينة جديدة تروح la Bastille، هذه من بعد الدور la mairie تخدم خدمتها. غير تبعد منا ما تخدمش، ما كانش حركة تما. انتم هنايا كاين واحد 30 هكا ولا 30 commerçants هكا.